شلونكم؟ شو اخباركم؟ اليوم رجعنا لكم فيديو جديد وتحدي جديد، يوم كامل باللون الابيض. يعني راح نسوي كل شيء بلون الابيض. هاي على قناة هاجر ولارسا، يعني هاجر and لارسا بالانجليزي. ايه، واذا اللي ما مشترك خلي يشترك هسه، وفعلوا زر الجرس وحطوا لنا like وفعلوا كل الاشياء اللي راح ننزلها على سناب شات وتيك توك وانستغرام وفيسبوك وكل التواصل الاجتماعي. okay، وهسه خلينا نبدل، نلبس ملابس باللون الابيض. ابيض. يلا ايش نلبس؟ ايش نلبس؟ يعني نلبس فد شغلة، نلبس ونرجع لكم. okay. Okay. إيه، هسه حبايبي لبسنا الملابس وجهزنا. هسه لارسا، ايش رايك نروح هسه نمسك لنا بيت؟ بيت، okay. 11. 11 دائما نختار، ما اعرف ليش 11. المهم ندخل. ماكو بيت جديد. نختار بيت، نختار بيت ونسويه باللون الابيض. هذا كله ابيض البيت. كله ابيض، بس راح نسوي واجهة مالته من باللون لا، هذا اللي فوق السقف. مو مشكلة هذا. لا، هذا ما يصير. بس خلاص. هسه صارت. يلا نمشي ندخل على البيت. okay، انطيك roommate. انا هسه ايش راح نسوي؟ راح واني لارسا اللي عتشط. ايه، واني هاي اني اللي قاعدة اصور. ايه، يعني انتي هاجر. ايه، فهسه تقولون مرات انتي تمسكي ولا هي، ليش؟ يعني بس هيك، يعني احنا يعجبنا نمسك في الكاميرا. ايه، هسه لارسا نروح يعني شوي نطلع نفطر. ايه، بس دقيقة. اي هاتين. هذا حط هذا مالتي. يلا يلا بنشوف. يلا نحط سيارة. أنا حط. شطي. يلا خلينا ناخذ هذولا. يلا خلينا نشوط. نحط السيارة ونرجع لكم. أنا آخذ skateboard. okay، هسه بس ناخذ السكيت بورد. يلا نمشي. شي يلا لارسا. هسه ايش نسوي؟ نروح على المحل، نروح على شوي، نروح على محل ايس كريم. okay. انا هناك. انا مكان. شوفي انا هنا. وين جايتك؟ وين رحتي؟ على مكان الايس كريم، اخذت حتى ايس كريم. قول والله. حياتك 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 لقيتها. ناخذ ايس كريم لون ابيض. إيه. خلينا نقعد يلا. نحن مرات نسوي ملابسنا نفس الشيء، بس مرات يعني يابا انا عندي 2 ايس كريم. موجودين ايش قاعد تسوين؟ انا عندي 2 ايس كريم يا اول. يلا خلي اكل. انا شلون عندي 2 ايس كريم؟ انا اكلت. انا هم شبعت، خلصت الايس كريم. سكيت بوردات. يلا ناخذ السكيت بورد مالتي، نروح شوي. نروح المطعم، بعدين نروح السينما. ترى أنا مرة جوعانة. عيد مبارك. عيد مبارك ما قلتي. أوقف خلينا. ما قلتي عيد مبارك، اليوم عيد. ها صدق، اليوم عيد مبارك علينا وعليكم. اليوم عيد، أول أيام العيد. طبعا نحن حاليا مبدلين وقاعدين نسبح. ونحن بعدنا ما ماخذين فلوس. ناخذ عيدانية بعدين. يلا هسه ايش نسوي؟ نقعد وناكل. انا حاخذ sausage. ايش تاخذين؟ sausage. اني هم. hot dog، hot dog. انا شبعت. اني لا. انا والله بعد ما شبعنا. خلصت. خلصت بعد ما اقدر. يلا خلينا ندفع الفلوس. اقول لك اخذت التلفون؟ ايه هي تبي شنطة تطلع. وين اللي تاخذ ال هذا؟ خلي ادفع الحساب. okay. ايه دفعت. يلا شوف. يلا خلينا نروح. يلا نشتري بورتا. لا لا السينما قريبة. ناخذ سكيبورد. ايوه. أنا يم سينما. أنا وراك، أنا جيت. خليني أخذ. أخذت بوب كورن. أنا همين أخذت. يلا تعالوا نروح ندخل على السينما. وينك؟ شوفي عندي مرتي اللي أخذتني البوب كورن. ما مشكلة ما مشكلة. يلا. ما أعرف شو يصير هذا. عادي تدوسيه مرتين. فيجي لك. أنا أقول هنا. ما كمان. لا تقعدي هناك يبك. بس لا تقعدين هناك يمك. لا تقعدين. ما. تعرفين ليش؟ ليش؟ أعرف. okay يعني خلصت البوب كورن وخلصنا. فيلم. إيه. خلينا نطلع نروح نلعب شوية بالألعاب. ايه. يلا تعالوا. وين؟ ايه. نروح على الألعاب. ناخذ سكاي بورد. راحت سبقتني والله. خلينا نلعب شوية بالمرجوحة رجعت. ايه. أنا هنا. ها رحتي على الألعاب؟ okay جاية جاية. هاي ماريو. wow. انتي كل خم ولا انتي وينك؟ على الجيمات. على الجيمات ضيعت جاني. انا جاية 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 جاية. راح اوقف الفيديو وارجع لكم بس. وهسه حبايبي وصلنا محل الالعاب.